السلام عليكم. كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير باذن الله. اذا اليوم وصلنا للدرس التاسع من سلسله دروس تعلم اللغه الفرنسيه من الصفر. الدرس اليوم تحت عنوان ادوات المعرفه المدغمه les articles définis contractés. اذا شنو هما les articles définis contractés؟ Ce sont les articles qui viennent pour remplacer deux articles afin de faciliter la prononciation. شنو هما les articles définis contractés؟ هي الأدوات التي تأتي من أجل استبدال أداتين بهدف تسهيل النطق. إذن قلنا أن les articles définis contractés هي واحد الأدوات اللي كنستبدلو بها أدوات أخرى اللي عندنا في اللغة الفرنسية. علاش؟ باش نسهلو النطق ديالها، باش ما تكونش واحد الركاكة في اللغة. من نكونوا كنهضروا باللغة الفرنسية وكنطقوا هذوك العبارات ما تكونش واحد الركاكة، ما تكونش لغة ثقيلة. اذا كنجيبوا بعض الأدوات وكنستبدلوهم بوحدين اخرين. غالبا كيكونوا عندنا جوج ديال لي زارتيكل كنحيدوهم وكنديروا واحد في بلاصتهم باش نسهلوا النطق. غادي ندوزو لي زيكزامبل باش نفهموا مزيان. اذا هاد الادوات هادو اللي كنستعملوا بعدا شنو هما؟ عندنا او وعندنا او افيك اكس في الاخر، عندنا دو وعندنا دي. دابا غادي نعرفوا كل وحده لاش كتليق. نبداو باو الاولى. او كنستعملوها الا كانت عندنا ا اكسون حداها لو، ا اكسون زائد لو كتعطينا او. عندنا في واحد الجمله ا اكسون زائد لو كنحيدوها وكنديروا بلاصتها او. عندنا ا لو كتحيد كتولي او. ليكزامبل je vais aller à le cinéma. je vais aller à le cinéma. ثقيله شويه. je vais aller à le cinéma. à le اذا à le هي اللي غادي نحيدو وغادي نستبدلوها ونديرو بلاصتها او. je vais aller au cinéma. je vais aller au cinéma يعني استبدلنا à le ب او باش نسهلو النطق ديال العبارة او باش نسهلو النطق ديال هذيك الجملة. je vais aller à le cinéma. je vais aller au cinéma. سوف أذهب إلى السينما. سوف أذهب إلى السينما. راه المعنى ما كيتغيرش، المعنى ديال الجملة كيبقى كما هو ثابت. راه حنايا غير كنسهلوا النطق في اللغة الفرنسية، ما تكونش عندنا واحد الركاكة باش نكونوا واضحين مزيان. اذا او قلنا كنديروها الا كانت عندنا ا لو، ا اكسون بلس لو كنحيدوها كنديروا بلاصتها او. المثال الثاني ا اكسون بلس لي كتعطينا او افيك اكس في الاخر. الا كانت عندنا ا اكسون زائد لي كنحيدوهم بجوج وكنديروا بلاصتهم ا يو اكس. اكزامبل ce discours est destiné à les jeunes. هذا الحوار موجه إلى الشباب ولا موجه للشباب. ce discours est destiné à les jeunes ثقيله شويه à les jeunes. داكشي علاش غادي نحيدو علي وغادي نديرو او، غادي تولي عندنا الجمله ce discours est destiné aux jeunes. ce discours est destiné عفوا ce discours est destiné aux jeunes. هذا الحوار موجه للشباب. اذا كنديرو او فاش كتكون عندنا ا اكسون بلس لي فاش كيكون عندنا الجمع. راه سبق لينا تعرفنا على لي، راه هي واحد لارتيكل ديفيني اللي كيعبر على الجمع سواء المذكر ولا مؤنث بحال. اذا الاداه الثالثه اللي عندنا هي دو. كنديرو دو فاش كتكون عندنا دو بلس لو. دو زائد لو كتعطينا دو. هاد القواعد راه كتطبق على هاد الحروف فين ما كان الموقع ديالهم في جمله ولا في النص ولا في كتاب ولا في اي حاجه، راه هاد القاعده كتطبق عليهم.
عندك جوج ديال لي زارتيكل بحال هادو دو بلس لو كتحيدهم ودير بلاصتهم دو فين ما كانوا. قاعده عامه. exemple c'est le ballon de le fils de عايشه. هاد الكره ديال ولد عيسى. هذه الكرة لابن عائشة. راه حتى الجملة الثانية كتعني هذه الكرة لابن عائشة. راه بحال راه الفرق هو النطق في اللغة الفرنسية. c'est le ballon du fils de عائشة. c'est le ballon du fils de le ولات du. راه حتى كتولي حتى سهلة في النطق. بلاص ما نقولو دو لو غادي نقولو غير du. كنسهلو علينا. واضح؟ اذا دو بلس لو دون دو كتعطينا دو. المثال الرابع او الاداه الرابعه هي دي. اذا دو زائد لي. دو زائد لي كتعطينا دي. Je veux emprunter le tiers de les voisins. Je veux emprunter le tiers de les voisins. اش كتولي؟ Je veux emprunter le tiers des voisins. des voisins. اذا دو لي ولات عندنا دي. والمعنى ديال هاد الجمله هي أريد. je veux le verbe vouloir au présent de l'indicatif. je la conjugaison emprunter استلف. استلف. le tiers البراد الإبريق de les voisins ديال الجيران. je veux emprunter le tiers de les voisins كتولي عندنا je veux emprunter le tiers des voisins. واضح؟ اذا راه هادشي سهل ما فيه شي حاجه. اذا اش قلنا كمراجعه؟ قلنا بلي هاد لي زارتيكل définis contractés ce sont les articles qui viennent pour remplacer deux articles afin de faciliter la prononciation. إذا قلنا بلي هاد الأدوات كتجي أو تأتي من أجل استبدال أداتين بهدف تسهيل النطق. راه ما كتغيرش المعنى ديال الجملة، راه غير كتسهل علينا النطق ديالها وما تكونش واحد الركاكة في اللغة. هي راه ما كتبدلش المعنى، غير كتسهل النطق. هذا هو الدور ديالها. إذا قلنا بلي هما 4 ديال الأدوات او افيك اكس du و دي. قلنا بلي زائد لو كتعطينا او. الا كانت دائما وحدها لو ما بيناتهم حتى شي حاجه راه كتعطينا او. je vais aller à le cinéma. je vais aller au cinéma. هذه الاولى. الثانيه عندنا اكسون زائد لي كتعطينا او افيك اكس في الاخر كتعبر هذه على الجمع. الا كانت عندنا زائد لي يعني شي حاجه ديال الجمع راه كنديرو بلاصتها يو اكس. قاعده exemple ce discours est destiné à les jeunes. ce discours est destiné à les jeunes. اش كتولي ce discours est destiné aux jeunes. راه بحال غير سهلنا النطق aux jeunes. هذا الحوار موجه الى الشباب. الثالثه دو زائد لو كتعطينا دو. c'est le ballon de le fils de عائشة. اش كتولي c'est le ballon du fils de عائشة. de le كتولي du. الرابعة والأخيرة قلنا بلي دو بلس لي كتعطينا دي. l'exemple je veux emprunter le tiers de les voisins. اش كتعطينا je veux emprunter le tiers des voisins. واضح؟ اذا راه الدور ديال هاد الادوات غير كتسهل عليك النطق، وبلاصه ما نكتبو جوج ديال الادوات كنكتبو غير وحده وكيكون حتى النطق ديالهم ميسر ماشي بحال الا كانوا جوج. واضح؟ اذا هادشي اللي كاين في الدرس ديال اليوم ديال لي زارتيكل ديفيني كونتراكتي. كان شي تساؤل ولا شي ملاحظه ولا اي حاجه خليوها ليا في التعليق